كيكتي المفضلة اللي بصراحة باموت فيها، باعشقها، ميكس كده ما بين كيكة فانيليا وكيكة شوكولاتة، وعليهم طبقة كمان من الشوكولاتة كده سايحة على الوش، بجد حاجة مش قادرة أقول لكم فعلًا ميكس رهيب، حلوة جدًا وحلوة كمان بعد الضهر كده، لو أنتم حابين بقى تشربوا كوباية قهوة أو كوباية نسكافيه وجنبيها أي حاجة حلوة، يبقى لازم على طول تعملوا الكيكة دي، بجد من أحلى وأجمل الكيكات اللي أنتم بجد هتجربوها، طعمها حلو جدًا. يلا بينا على طول من غير ما نرغي كتير يلا بينا نبدأ في الفيديو. بس قبل ما نبتدي لو أول مرة تشوفوا قناتي ما تنسيش تشتركوا، ما تنسوش كمان لو عجبكم فيديو النهاردة تحطوا له لايك، ويلا بينا نبدأ على طول. مكونات الكيكة اللي انتوا شايفينها قدامكم دي، هحتاج في الأول لكوباية من الحليب، طبعا يفضل يكون حليب كامل الدسم. هحتاج كمان نص كوباية من الزيت، يفضل زيت نباتي يكون بدون طعم وبدون ريحة عشان بس ما يغيرش معاكم طعم الكيكة. معايا كمان 4 بيضات وسط، لو البيض اللي هتستخدموه بيض صغير يبقى هنحتاج 5 بيضات، لو البيض اللي هتستخدموه بيض كبير يبقى هنحتاج ل3 بيضات، ويفضل طبعا يكونوا بدرجة حرارة الغرفة. معايا كوبايتين من الدقيق، بس أهم حاجة لازم يكون الدقيق منخول، يعني نخلوه في الأول قبل ما تبتدوا في الوصفة. هحتاج كمان لكوبايتين من السكر، متستغربوش ان السكر كتير، السكر بيدي يعني بيخلي الكيكة تطلع مظبوطة معاكم، وكمان عليه عامل كبير اوي ان تطلع كمان الكيكة طرية، يعني مش مجرد سكر بس بنضيفه. ومعايا كمان معلقتين كبار من الكاكاو الخام، واحتاج كمان مكعبين من الزبدة، يعني كل مكعب 20 جرام، يعني المجموع الزبدة 40 جرام. هحتاج كمان لباكو من البيكنج باودر او معلقة كبيرة من البيكنج باودر. ومعايا كمان اخر حاجة رشة من الملح، وكمان هحتاج لباكوين من الفانيليا، او ممكن معلقة كبيرة من الفانيليا السائلة، يعني حسب الموجود عندكم. اول حاجة هنا بقى في البولة نزلت ب4 بيضات، وبعد كده ضفت معاهم رشة من الفانيليا، وهنزل كمان بكوبايتين من السكر. انتوا بقى لو حابين ان انتوا توفروا بقى تعب ومجهود وتريحوا دماغكم، ممكن تشتغلوا كمان بالخلاط او ممكن بالماكس بلندر، يعني المتوفر عندكم، او ممكن تشتغلوا بالمضرب كده الكهربائي زي ما انا اشتغلت. بس اهم حاجة ان انتوا شغالين ان انتوا تخلطوا البيض مع السكر كويس جدا، لغاية ما تبصوا تلاقي ان الخليط معاكم يعني اتضاعف حجمه وملا نص طبق كده اهوت، وابتدى يعني شوية بشوية هتبصوا تلاقي ان الخليط اتحول معاكم بقى كريمة. عايزين كمان تضمنوا ان الكيكة تطلع معاكم هشة كده ومرتفعة، يبقى الخطوة دي مهمة جدا، ان انتوا لازم تضربوا في الاول البيض مع السكر كويس جدا لغاية ما تبصوا تلاقوا ان الخليط اتحول معاكم وبقى كريمة. وعشان كمان تتأكدوا ان السكر خلاص يعني داب، فممكن تاخدوا قطعة صغيرة كده من الخليط ما بين صوابعكم وتختبروها، لو لقيتوا ان لسه فيه يعني حبيبات كده من السكر يبقى ارجعوا تاني اضربوا البيض مع السكر لغاية بس ما تبصوا تلاقوا ان مفيش اي اثر للسكر خالص، دي اهم حاجة. وبعد كده نزلت بنص كوباية من الزيت، وهرجع تاني اخلط البيض مع السكر مع الزيت مجرد بس يعني كام ثانية كده مش اكتر، ولو في اي حاجة كده في الجوانب نحاول ان احنا ننزلها. هنجمع بقى المواد الجافة مع بعض، الدقيق كوبايتين من الدقيق عليهم رشة من الملح، وزودت كمان معاهم البيكنج باودر، كده المواد الجافة بقت جاهزة. هنا بقى هنزل بالزبدة مع الحليب، انتوا ممكن في الخطوة دي تحطوا الحليب مع الزبدة على النار في كسرولة كده على النار، مجرد ان الزبدة تسيح مع اللبن، او ممكن تدخلوه الميكروويف كام ثانية كده ومجرد بس ان الزبدة تسيح. انزلوا بقى بالدقيق شوية بشوية، يعني تدريجيا كده، علشان طبعا تعبنا اللي احنا تعبناه في الخليط، وان احنا دخلنا فيها كمية هوا حلوة. طبعا الهوا اللي احنا دخلناه في الخليط ده اللي بيساعد الكيكة ان هي يعني ترتفع معانا في الفرن وتطلع كمان هشة. فننزل بالدقيق كده تدريجيا، ونحاول دايما ان احنا تبقى ايدينا دايما في اتجاه واحد، يعني نخلي بالنا من النقطة دي. يعني ننزل بالدقيق كده شوية ونقلب بالراحة، أنا هنا كنت مسرعة الشريط شوية، يعني مسرعة الفيديو علشان بس يعني وقت الفيديو ما طولش عليكم، بس أهم حاجة بالراحة خالص وفي اتجاه واحد، وعلى قد ما نقدر إن احنا نحافظ على كمية الهواء اللي احنا دخلناه في الخليط. وانتوا شغالين كده هتحسوا ان الخليط ان هو ابتدى يتقل معاكم، ما يهمكوش خالص كملوا برضو، احنا لسه هنزود عليه الحليب فهيرجع تاني ان هو هيبتدي ان هو يخف سنة سنة. هنبتدي نقلب كده، لو حسيت ان الخليط ان هو يعني بقى يعني سايل كده معاكم، ممكن تضيفوا عليه من معلقة لمعلقتين من الدقيق لغاية ما يظبط معاكم، يبقى ده الخليط اللي هو المناسب. لو حسيتوا ان الخليط يعني جامد معاكم يعني تقيل، ممكن تزودوا له من معلقة لمعلقتين من الحليب.
هنا بقى أنا قسمت الخليط على نصين، هخلي نص فانيليا ونص شوكولاتة. هنا بقى زودت كمان معلقتين من الكاكاو، بس أهم حاجة الكاكاو وانتوا بتضيفوه يعني تحاولوا ان انتوا تنخلوه كده، علشان بيبقى فيه اوقات زي كتل، وابتدي تقلبه كده. لو حسيتوا بقى ان هنا في الخطوة دي الخليط الشوكولاتة تقل معاكم، ممكن تضيفوا معلقتين من الحليب، يعني تخففوه كده معلقتين من الحليب، بس هو كان مظبوط يعني مش محتاج اي حاجة. كده خلاص بقى خليط الشوكولاتة جاهز، وبقى خليط الفانيليا بقى جاهز. هنبتدي بقى نجمع الميكس مع بعض. هنا اول حاجة بقى نزلت بالفانيليا، وبعد كده الشوكولاتة، يعني كوبشة فانيليا وكوبشة شوكولاتة، لغاية ما تخلصوا كل الكمية اللي معاكم. الصينية دي اللي انا استخدمتها دي صينية الانجليش كيك. ممكن كمان تستخدموا اي صينية موجودة عندكم، لو حابين ممكن صينية يعني مربعة او مدورة، حسب الموجود عندكم. هنا بقى ضفت كوبشة وكوبشة كوبشة وكوبشة، هفضلوا شغالين كده لغاية ما تخلصوا كمية الخليط كلها. جبت بقى عصاية اللي هي عصاية الشيش طاووق، وعملت كده زي خط في النص كده عشان يديكوا الشكل اللي انتوا شايفينه. وهتكون بقى مشغلين الفرن طبعا قبليها اكيد، يعني قبلها ب10 دقايق كده على درجة حرارة 170. هي بتاخد معاكم من 40 ل45 دقيقة حسب طبعا حجم الصينية. واهم حاجة تختبروها كده بعصاية من النص، يعني لما تيجي تفتحوا الفرن حاولوا ان انتوا يعني بعد 40 دقيقة افتحوا الفرن، وابتدوا ان انتوا تختبروها بعصاية او ممكن بسن سكينة كده بس من النص، ان ده بيبقى اكتر مكان بتكون الكيكة فيه لسه مستوتش. شايفين بقى ارتفاعها يعني ازاي؟ بجد جميلة جدا، خطيرة، يعني ريحتها جميلة جدا، وشايفين قد ايه هي مرتفعة وطرية جدا، عاملة زي الاسفنج هي كده بالظبط. خلاص بقت الكيكة جاهزة على التقديم. لو حابين بقى تزودوا كده بقى يعني شوكولاتة، كانت تصب شوكولاتة كده على الوش. أنا هنا معايا شوكليت شيبس، ممكن كمان تستخدموا شوكولاتة دارك، أو ممكن شوكولاتة حليب زي ما انتوا عايزين. وضفت كمان معاهم معلقتين كده من الزيت عشان بتديها درجة لمعان حلوة جدا. ودخلتهم كده الميكروويف كام ثانية لغاية الشوكولاتة ما ساحت، وبعد كده بقى هبتدي ان انا اصبها على الكيكة من فوق. طبعا دي الخطوة دي اختيارية لو انتوا حابين، بس هي بجد يعني هتزود من جمال يعني الكيكة. طبعا مفيش اي حد بيقدر يقاوم الشوكولاتة كلنا طبعا يعني من عشاق الشوكولاتة وبنحبها جدا. هنا بقى هتبتدوا ان انتوا يعني توزعوا الشوكولاتة كده بالشكل ده، وابتدوا بقى يعني سيبوها كده يعني 10 دقايق كده او نص ساعة، لغاية بس ما طبقة الشوكولاتة ان هي يعني تمسك نفسيها كده وتشد كده على الكيكة من فوق. او ممكن تدخلوها كده التلاجة نص ساعة، مجرد بس يعني طبقة الشوكولاتة ان هي يعني تكون متماسكة. وبس بقى قطعوها. شايفين بقى الجمال؟ بجد مش قادرة اقول لكم فعلا قد ايه هي جميلة، هشة. وشايفين مسامها ضيقة ازاي؟ بجد من احلى واجمل الكيكات بجد اللي انتوا ممكن تجربوها. ميكس كده ما بين كيكة فانيليا وكيكة شوكولاتة، وعليهم طبقة كده من الشوكولاتة سايحة من على الوش. بجد خطيرة، طعمها مش يعني بجد لا يقاوم بجد. جميلة جدا، لازم بجد تجربوها. وبس كده، اتمنى بجد ان يكون فيديو النهارده يكون عجبكم. لو عجبكم فيديو النهارده متنسوش تحطوا له لايك، ولو اول مره تشوفوا قناتي ولسه ما اشتركتوش انزلوا تحت الفيديو اشتركوا. متنسوش كمان تشتركوا على صفحتي على الفيسبوك بنفس اسم قناتي على اليوتيوب. وبألف هنا واشوفكم تاني على خير، وباي باي.